هي تلتقي الرايتان، الراية الملكية في عمان وراية الأرز من لبنان. هنيئا لكم أحباءنا، عبير محبتكم فاح في سائر الأركان. تحية لجوقة الربيع، قصيدتي مهداة للوالد والمربي الأستاذ الكبير طليحة. بكت عمان تالموعد تحدد، وشمعنا الملتقى بنعمة إله، ونهر الأردن قبالك تجمد حتى تقطع فارس إله. بلا المنبر محطم مشرق، محنت له العواطف والمشاهد، شعرك أوسم مشيك مورد مخلل بالهجوم وبالبكاء. وحدك بالغزل نفناك جدا، شروق من المدى ومطلوع باهي، خرير المي من صوتك تورد وسكر طشة جنون المقاهي. خرير المي من صوتك تورد وسكر طشة جنون المقاهي. قبل ما ختير السيد محمد شاف العجز من تحت السواد، وراح الادوار من حدك وصمد بموته معظم البقي ومضاهي. واسم شحرورك الخالد تخلد كتل الدور عم تمحي الدواه. وبعد ما جرحك تفجر عاسعد بحفلة صور بين طفل واهي. وجريس رجع على المنبر تجدد وبظلك بين مزهزه وزاهي. وصبي الزغلول عغيابك معود يجرب عنك العالم الهي. وحسرة بو علي بقلبك مؤبد حسرة مغتني بحبس النواهي. وبملسال سيلت المجمد وكنت بكير نجد غيب ناهي. نسيمك جمرة الشعار رمد وخيالك بالسما طالع ضاهي. لحتى تزول هالدنيا تأكد ما فيهن يعرفوا سر العقيدة عند ما يكون شايف الشعر صحيح.